السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين؟ نتمنى اموركم كلها تكون بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. شكرا البنات اللي كانوا كيسولوا فيا sur انستغرام، سمعوا صوتي في الفيديو السابق وقالوا لي باينة فيك واش مريضه، ولكن رغم ذلك واخا مريضه واخا كلشي درت لكم فيديو، يعني باش ما نتعطلش عليكم هكا، باش ما نبقاش نغبر عليكم. دابا الحمد لله بخير، بحال اللي كتسمعوا راه من صوتي الحمد لله تشافيت. كنت مريضه بالرواح وكان يعني كان فيا داك الكحه ديال الصدر، الحمد لله دابا بخير وعلى خير. وجبت لكم بحال اللي كتشوفوا الجديد، بحال اللي عودتكم دائما البنات كنجيب لكم الجديد. هذا النهار هذا غادي نجيب لكم دويره هكا في LC Waikiki. بالنسبة لهاد LC Waikiki البنات ماشي اللي كاينه في انزكان، هذه اللي يعني افتتحت مؤخرا في ادرار، في سيلا بارك، في سيلا بارك يعني ادرار حدا كارفور، ويعني دوك les marques اللي تحلوا تما كيابي، ديكاتلون. المهم الناس ديال اكادير غادي يكونوا كيعرفوا تما. LC Waikiki حلات صراحة ال magasin كبير، فيه ديال يعني فيه ديال الرجال وفيه ديال العيالات وفيه ديال الدراري الصغار. وبالنسبة للبنات الهميزه اللي كاينه، كتاخذوا 3 articles وكيعطيكم le quatrième فابور، يعني كتشريو 3 ديال الحويجات والرابع كيعطوه لكم فابور. ولكن يعني الرخيص فيهم كاع هو اللي كتاخذوه بفابور. صافي هادشي اللي كاين البنات. صراحة هميزه زوينة، يعني اللي بغات تقدا هكا الحويجات، سواء راسها سواء راجلها، بغات تفرحوا في هاد راس العام هادي، كنبغيو نديرو كادوات هكا رجالاتنا، ولا سواء بغيتي تكسي وليداتك. صراحة كاينين هميزات روعه، ولبسات ديال اصلا ديال LC Waikiki صراحة كيكونوا زويونين، la qualité ديالهم زوينة و باثمنه يعني مناسبة، اللي يعني كتلقاو هميزات، تيشيرتات، تريكوات ب 59 درهم، 89 درهم. يعني خاصكم غير تعرفوا كيفاش تقلبوا مزيان مزيان وراه غادي تلقاو يعني داكشي اللي بغيتو. صراحة كاين le choix بزاف. انا صراحة بزاف شنو اللي حمقني هما الحويجات ديال الدراري الصغار. وصافي هادشي اللي كاين البنات، ما نطولش عليكم. يعني مدخلين بزاف les manteaux بحال هكا ديال البرد، ديال العيالات، ويعني بحال اللي كتعرفوا les manteaux كيكونوا شوية غاليين في الثمن. كاينين les tricots بحال هكا، كاينين يعني حويجات اللي تقدروا تلبسوهم مع دوك التريكوات اللي كيكونوا قصارين، تقدروا تلبسوهم في الداخل. بالنسبة للبنات اللي كيديروا الحجاب، وسواء كاينين اللي ما كيديروش الحجاب ولكن كيلبسوا مغطي، كيديروا فوق منهم هكا شي حاجة اللي طويلة. يعني كاين le choix بزاف. ولكن بحال اللي قلت لكم البنات، انا شكون يعجبني بزاف هما الحويجات ديال الدراري الصغار. ما صورتش لكم كلشي البنات، درت لكم غير لقطات حيت ما يمكنش نصور لكم كلشي. صورت لكم بزاف ديال الدراري حيتاش انا عندي الدراري، على داكشي علاش مشيت كنشوف في الدراري. لبسات ديال الدراري صراحة حمقوني، شي حويجات زوينين، يعني كتلقاو دوك التريكوات دايرين فوق منهم قويميجه، يعني stylish زويونين صراحة. وبالنسبة بحال هكا اللي كتشوفوا البنات بحال هكا اللي كيبغيو يلبسوا، اللي كيكونوا كيلبسوا قصير، وحتى اللي طوالين راه كاينين، زعما طوالين، زعما اللي كيلبسوا طويل راه حتى هما يعني كيلقاو يعني اللبسات ديالهم. وصافي هادشي اللي كاين. هذه هي الهميزه البنات اللي قلت لكم. ما نطولش عليكم البنات في هاد la vidéo هادي، نخليكم مع الموسيقى. نتمنى انها هاد la vidéo هادي تكون نالت الاعجاب ديالكم وتعجبكم، وبحال هاد الهميزات هادو يكونوا كيعجبوكم اللي كنجيب لكم. يعني كنقلب لكم هكا على اي حاجة اللي كتكون بحال هكا يعني في متناول الجميع، تكون زويونه وتكون يعني يقدر يلبسها اي واحد بالثمن ديالها، يعني يكون مناسب. بحال اللي كتشوفوا البنات الاثمنه راه مناسبة جدا، كتلقاو 149 درهم، 169 درهم، قويمجات هكا بحال اللي كتشوفوا طويولين، يعني كاين le choix، والثمن بحال اللي قلت لكم حتى هو كيكون رخيص. وصافي البنات، هادشي اللي كاين. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، ما تنسايش تشاركي في القناة وتضغطي على زر الجرس باش يوصلك كل جديد، ومرحبا بك في القناة ديالي، قناة Touch by حياة. وبالنسبة للبنات اللي ما مشاركينش معايا في الانستغرام، اش كتسناو؟ سيروا دخلوا عندي، غادي نخلي لكم هنا الانستغرام ديالي باش تدخلوا عندي. كنشارك معكم هكا يوميات ديالي، كنكون active فيه بزاف. بحال هكا الا نكون كنحط لكم، غنكون حطيت لكم شي فيديو كنقول لكم راه تما راه غادي نحطو. المهم يعني كنكون active فيه بزاف، حيت كيجيني ما فيهش المونتاج، ما فيهش هذا، يعني اي حاجة كندير les stories وصافي. هادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم، واخا طولت عليكم في هاد la vidéo هادي، ولكن كتقولوا لي البنات ما تبقايش يعني تطلقي لينا الموسيقى كنملو. ولكن ما نقدرش نبقى البنات 20 دقيقة كلها وانا كنهضر في la vidéo. كنخليكم هكا كتشوفوا اي حاجة الا بغيتوها، الا عجبتكم تقدروا انكم تمشيو تشريوها وصافي. كنضرب لكم موعد حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وبيزوات. ما تنساوش البنات les likes ديالكم والتعاليق ديالكم كيشجعوني وكيخليوني دائما نجيب لكم جديد. bye bye.